ما نلبسوش plaqué حبيبتي. سناي دايرة فيها السكوتش تاع، فيها السكوتش. ها هذه لبستها في عرس اختي، شفتوني هذه لبستها في عرس اختي، شفتوني في عرس اختي. هذه لبستها بها بالسلسلة تاعها باغ ما قالت لي كي بغيتني نجبد لك كاع، يجبدي كاع. قلت لها بالي باين ندير نلبس البدعيات، والبدعيه حنا عندنا في الغرب همتها، حنا عندنا المراة كي تلبس بنت، يعني نساء تاع الغرب كي تلبس بدعية تلبسها ب les bijoux. قلت لما جبدي لي les bijoux تاوعي وتاع عما، قالت لها راه قدامك تجبدي ديري. قلت لها ماما نديرها، قالت لي لا لا بنتي moche ديري كاع هذوك، قلت ديري غير شوية شوية بزاف عليك. ها حبيبتي شوفي حبيبتي، ها هادو درتهم كاع في عرس اختي، شوفي التصاويره في عرس اختي، ها تاع لويزا. ها حبيبتي راه باين حبيبتي، كلشي باين. ها حبيبتي كلشي باين حبيبتي. كي نديرو plaqué نقولو plaqué، كي نديرو ذهب نقولو ذهب. وانا يا جداتي الله يرحمها الحاجة الزهريه سقسوا عليها، يقول لك انا جداتي كانت هكا وخرجت نشبه لها. جداتي كي تدخلي عندها في الدار تسيبيها لابسه البلوزة الباس، كتلبس الباسات وتسيبيها متشنشنه. كانوا كي يدخلوا عندها جوارين وكا يقولوا لها حاجة الزهريه الله يرحمها، يقولوا لها حاجة الزهريه راكي خارجه كي رايحة، تقول لهم راني في داري. كانت جداتي الله يرحمها ام بابا كاع يعرفوها تموت على الذهب، تروحي للدار تسيبيها لابسه، يعني كي تخرج العرس تلبس plus.